Donc maintenant, نرجعوا l'exemple ديالنا 4 barres de M. متفقين. Donc هذا groupe ponctuel ديما هذا الاول هو l'axe principal. Donc l'axe 4 barres هو البرانسيبال. متفقين. دونك اول حاجه خصني نعرف دونك الا بغيت نعرف هاد 4 باغ اللي سويفون الا بغيت مثلا نمثل لاكس 4 هنايا دونك خصني نعرف اسكي لي سويفون اكس ولا ايغريك ولا زد. دونك باش نعرف واش دونك كيل ديريكسيون خصني نحدد اش من سيستيم هذا. دونك كيفاش كنحددو السيستيم سهله. دونك عندي 4 داكوغ. دونك 4 كاين عند جوج ديال لي سيستيم داكوغ. دونك عندنا 7 ديال لي سيستيم متفقين تري كلينيك المونوكلينيك انسي دو سويت. دونك 4 كاين عند جوج ديال لي سيستيم جوج فقط. كاين عند الكوبيك وكاين عند الكوادراتيك. دونك الكوادراتيك دونك والكوبيك متفقين. دونك كيفاش دابا غنفرق واش هذا ديال الكوبيك دونك هذا الجروب واش ديال الكوبيك ولا الكوادراتيك. تو سامبلومون الا كان 4 افيك لاكس 3 دونك معاه لاكس 3 في الجروب كنقولوا الكوبيك كيكون معاه لاكس 3. الا ما كانش معاه لاكس 3 ديريكتومون كنقولوا الكوادراتيك. دونك انا عندي 4 بار 2 ام ما كاينش لاكس 3 بمعنى ديريكتومون هاد لو جروب بونكتوير راه ديال الكوادراتيك. لو سيستيم كوبيك لو سيستيم دونك هو الكوادراتيك متفقين مزيان. دونك ابري ملي عرفت بلي لو سيستيم سي لو كوادراتيك خصك تعرف واحد الحاجه بور لو سيستيم كوادراتيك لو بروميير سامبول توجور كيكون باراليل دونك ا زد toujours donc les groupes ponctuels كاملين ديال الكوادراتيك le premier symbole كيكون suivant z. Le deuxième symbole donc كيكون suivant donc x ou y. Donc x ou y اللي بغيتي داكوغ. لو troisième symbole دونك غيبان بوحدو توجور. لو troisième symbole ما تعطيش الاهميه بيسك دونك اوتوماتيكمون غيبان عندك في لا بروجيكسيون متفقين. دونك كيكون رابيل على هاد القضيه ديال لا ديريكسيون. دونك بور لو تريكلينيك السيستيم ديال التريكلينيك دونك عنده واحد بار دونك هذا سي با امبورطون لا ديريكسيون متفقين لان غتعطيك غير 2 بي. مي بور المونوكلينيك عنده لي جروب بونكتويل ديالو هو 2 ام و 2 سور ام. دونك لا ديريكسيون ديال لو عنده ان سول سامبول داكوغ 2 ولا ام ولا 2 سور ام يعني واحد السامبول مكون من واحد السامبول. دونك الي سويفون ايغريك مي فيت اتونسيون واحد الحاجه دونك ننبه ليها. دونك الا كان هذاك السامبول هو لاكس دونك كيكون باراليل دونك ا ايغريك. الا كان هذاك السامبول هو دونك ميغوار دونك راه كيكون بيربونديكولير على ديريكسيون. واش متفقين؟ مثلا ام هنا مثلا كون عندي لاكس 2 غيكون باراليل لا ايغريك. الا كانت عندي الميغور غتكون بيربونديكولير على ايغريك. غير هنايا في هاد لاكس 4 باغ 2 ام عندي 4 2 كلهم لي زاكس. هادشي علاش درت باراليل زد وباراليل اكس وباراليل ايغريك متفقين. دونك الا كان السامبول هو دونك اكس كنديرو باراليل على ديريكسيون. الا كان ميغوار كنديرو بيربونديكولير على ديريكسيون. فيت اتونسيون متفقين. هادو سو دي كونفونسيون فقط. دونك بالنسبه لورثورombique دونك هادو هما لي جروب بونكتويل ديالو 2 2 2 et ainsi de suite. دونك لو بروميير سامبول كيكون دونك لا ديريكسيون ديالو كتكون اكس. لو دوزيام سامبول لا ديريكسيون ديالو كتكون ايغريك. لو تروازيام سامبول كيكون زد. مثلا الا هزيت 2 2 2 دونك هاد دو غيكون باراليل ا اكس هاد دو غيكون باراليل ا ايغريك هاد دو غيكون باراليل ا زد. ميم شوز ام ام 2 ام الاولى غتكون بيربونديكولير ا اكس ام الثانيه غتكون بيربونديكولير ا ايغريك et ainsi de suite متفقين. دونك بالنسبه دونك الرومبويدريك هو هادو هما لي جروب بونكتويل ديالو. الرومبويدريك ساهل مكون جوستومون من جوج ديال لي سامبول ديما 3 و دونك سوا 2 سوا ام. دونك 3 ديما كيكون الوسط ديما كنمثلوه هنايا سويفون زد. و دونك لو دوزيام دونك كيكون سولون لي بيسيكتريس. مثلا 3 2 2 غيكون في لي بيسيكتريس متفقين. ولا 3 ام غتكون في لي بيسيكتريس ا بلس بي دونك اكس بلس ايغريك ولا اكس موان ايغريك متفقين. بالنسبه للكوادراتيك راه شفنا الحاله. دونك البروميير سامبول لو دوزيام سامبول لو تروازيام سامبول قلنا توجور لو تروازيام سامبول بلا ما نمثلوه سواء في لورتومبيك سواء هنايا دونك بلا ما نمثلوه غيبان اوتوماتيك. دونك بالنسبه للاكزاغونال لو سيستيم اكزاغونال راه بحال الكوادراتيك تماما بحال الكوادراتيك. وراه حتى لي جروب بونكتويل ديال الكوادراتيك ياك راهم بحال ليكزاغونال. il suffit انك ديما 4 تشونجيه ب 6 في ليكزاغونال متفقين. دونك يعني في ليكزاغونال حتى هو لو بروميير سامبول كيكون suivant Z, le deuxième symbole X ou Y, le troisième donc automatiquement كيبان متفقين. بالنسبه للكوبيك عنده واحد لا بروجيكسيون اللي هي سبيسيال غنشوفوها من بعد متفقين. دونك دابا نقدروا نمثلوا نديروا لا بروجيكسيون ديال 4 بار دو ام فاسيلمون متفقين. دونك نبداو اشنا هي بعدا 4 بار. حنا شفنا غير لاكس 4 اشنا هي 4 بار. 4 بار سو ني كو لاكس 4 بلس دونك 1 بار يعني 1 بار هي لانفيرسيون متفقين هي لانفيرسيون. دونك 4 بلس 1 بار. Donc on appliquer l'axe 4 et puis après on appliquer l'inversion. Donc je vous كيفاش. Donc on va 4 بار درتو دونك باغايل à z وهذا
دونك هذا هو لو سامبول ديالو سولون زد. دونك مربع عامر مي بويسكي لي 4 بار كنخوي الوسط شويه كندير جوستومون غير لي كوتي. داكوغ. دونك غندير لا روتاسيون ب 2 بي سور 4 بمعنى بي سور 2 بي سور 2 دونك بارابور هاد لاكس هي هادي بويسك هادي هي بي دونك هادي غتكون بي سور 2 دونك غتجي هنايا مي غندير ان ابليكي لاكس 4 بلس لانفيرسيون. دونك لا روتاسيون بي سور 2 غتجيني هنايا وقلنا بلي ان الا كان لاكس سولون زد ما كنشونجيش دونك غتبقى كخوا مي بلس لانفيرسيون بارابور هادو بوين غتجي هنايا. داكوغ. لانفيرسيون غتجي هنايا مي قلنا لانفيرسيون كتشونجي دونك كخوا عطاتني كخوا دونك بلس لانفيرسيون غتعطيني رون. واش متفقين؟ مزيان. دونك زيد نكمل. دونك هادي دونك غنابليكي عليها بي سور 2 غنجي هنايا غتبقى رون بلس لانفيرسيون غنجي هنايا دونك غتبقى كخوا. علاش؟ لان مشيت رون بلس لانفيرسيون غتعطيني كخوا. مزيان. دونك نكمل. دونك بي سور 2 غتجي هنايا غتبقى كخوا بلس لانفيرسيون غتجي هنايا غتولي رون. مزيان. دونك نكمل. دونك رون بي سور 2 غتبقى هنايا رون بلس لانفيرسيون غتولي كخوا. دونك رجعت للحاله دونك ليطا انيسيال. دونك كنوقف. مزيان. دونك ماتنون نابليكي لاكس 2 سويفون او يغريك. انا خديتو دونك باغي لا او يغريك هو هذا. داكوغ. قلنا لا روتاسيون بار لاكس 2 هي بي دونك بوين هنايا غتجيك هنايا بارابور هاد لاكس. دونك هادي غتجيني هنايا دونك قلنا الا كانت سويفون ايغريك ولا سويفون زد كتشونج على السيني دونك كخوا غتعطيني رون. متفقين؟ دونك هادي حتى هي بارابور هاد لاكس غتعطيني رون. دونك هادي بارابور هاد لاكس غتجيني هنايا وغتعطيني كخوا دونك كنشونجي هنا هادي دونك كدير لا روتاسيون بي بارابور هاد لاكس غتجي هنايا دونك وكتشونجي ايغالمون كتعطيك كخوا. متفقين؟ اي كوم سا جاريت. وقلنا هاد لو تروازيام سامبول دونك هاد لا ميغوار غتبان ديريكتومون فين هي في لي بيسيكتريس تو سامبلومون هي هادي وهي هادي ايغالمون هي هادي. دونك قلنا الميغوار في لي بيسيكتريس ما كتشونجيش ماشي بحال لاكس الا كان في لي بيسيكتريس كيشونجي. هنا الميغوار نو. دونك هادي رون عطاتني رون كخوا عطاتني كخوا عطاتني كخوا رون عطاتني كخوا. دونك هادو هما دونك هادو troisième symbole دونك راه كيكون دونك suivant les bisectrices donc ça veut dire x plus y ou x moins y. Donc on remarque également l'apparition de l'axe 2 suivant x هذا. d'accord. donc هذا c'est un axe 2 suivant x. حنايا شنو ابليكينا؟ حنايا ابليكينا l'axe 2 خديناه suivant y هو هذا. D'accord. Donc, la projection, nous avons remarqué l'apparition de l'axe 2 suivant x. D'accord. L'image de la croix par rapport à l'axe puisqu'il est suivant x, donc z va changer. Donc, on a un rond. Même chose ici, rond ou la croix, et croix, rond. Donc, on peut n'importe quelle direction, soit x, soit y. علاش؟ لأنه في الآخر غيبانو عندك بجوج.